اللهم بارك في آبائنا وأمهاتنا، ارزقنا برهم وامنحنا رضاهم وأكرمنا بدعائهم. إلهنا لا يكافئهم إلا أنت ولا يجازيهم إلا أنت. اللهم جازهم على الإحسان إحسانا، كما أكرمونا فأكرمهم، كما رحمونا فارحمهم، كما أحسنوا إلينا فأحسن إليهم، كما أنفقوا علينا فأنفق عليهم، كما قدمونا على أنفسهم فقدمهم يا رحمن. أجزل مثوبتهم وارفع درجتهم، يسر أمورهم، اشف مريضهم، وارحم ميتهم، وارحم ميتهم، وارحم ميتهم، أغن فقيرهم، أقل عثرتهم، اغفر زلتهم، أجب دعوتهم، وتولهم بعنايتك يا أرحم الراحمين.